طبعا احنا من زمان قوي واحنا بنغني للقمر وبنحطه في اسامينا وبنوصف بيه الناس الحلوه، واحنا ما نعرفش اي حاجه عن القمر اساسا. وده يمكن عشان احنا ما عندناش غير قمر واحد مثلا، ما هو كوكب عطارد والزهره ما عندهمش اقمار اصلا. بس في كواكب تانية زي المشتري وزحل عندهم اكتر من 60 قمر، وكوكب نبتون عنده 13 قمر. عموما خلينا نحاول نقرب اكتر من القمر ونعرف عنه كل حاجه. خليني أقول لك الأول إن القمر رغم إنك شايفه أقرب حاجة لكوكب الأرض، وده صحيح طبعا، إلا إن المسافة بينهم حوالي 384 ألف كيلومتر. يعني كأنك حاطط 30 كوكب أرض بينهم. بس يا ترى هو القمر اتكون أصلا إزاي؟ الحكاية يا سيدي بتبتدي من 4.5 بليون سنة. في نظرية بتقول إن كوكب الأرض اتصدم بكوكب تاني كبير بحجم كوكب المريخ، وبواقي الصخور اللي حصلت نتيجة الاصطدام ده فضلت تلف حوالين كوكب الأرض وتتجمع لغاية ما كونت القمر اللي بتشوفه ده. وتكوين القمر ده كان له تأثير كبير على كوكبنا. كفاية بس إن أقولك إن الأرض كانت بتلف حوالين نفسها في 4 ساعات بس. انت متخيل؟ يعني اليوم على الارض كان 4 ساعات بس، اللي هو تصحى عشان تنام. بس لما القمر اتكون حواليها وبقى في نفس المدار، بقت الارض بتلف بسرعة اقل وزودت اليوم حوالي 20 ساعة كمان. وفضل القمر ما نعرفش عنه معلومات كتير لغاية منتصف القرن العشرين، وبالتحديد في 20 يوليو سنة 1969 تطلع أول رحلة للقمر أبولو 11، ويبقى نيل أرمسترونج أول واحد يحط رجله على سطح القمر. واخر واحد يبقى يوجين سيرنان سنة 1972. بس هو ايه اللي طلع الانسان على القمر اصلا؟ في الخمسينات والستينات كانت الحرب الباردة بين امريكا والاتحاد السوفيتي، وكانوا بيتحدوا بعض في غزو الفضاء. فالسوفيت سنة 1957 يطلعوا اول قمر صناعي اسمه سبوتنيك، وفي نفس السنة يطلعوا سبوتنيك 2 ويحطوا فيها الكلبة لايكا. كل ده وأمريكا ما عندهاش وكالة فضاء أصلا. لغاية سنة 1958 الأمريكان عملوا وكالة ناسا وخصصوا لها جزء كبير من الميزانية، ونجحوا هم كمان في الصعود على سطح القمر. والقمر ده يعتبر خامس أكبر قمر من أقمار المجموعة الشمسية بعد أقمار المشتري وزحل. قطره تقريبا 3.5 ألف كيلومتر، يعني أصغر من قطر الصين بحاجة بسيطة. وهو مش زي ما انت بتشوفه كده كروي، لا هو بيضاوي شوية، وده بسبب جاذبية الأرض له. بس ما لاحظتش حاجة كده؟ ازاي القمر والشمس بتشوفهم بعينيك بنفس الحجم بالرغم من ان الشمس أكبر من القمر 400 مرة؟ أنا أقول لك ازاي. المسافة اللي بين الشمس والأرض أكبر 400 مرة من المسافة اللي بين القمر والأرض. فبقى بالظبط كأنك شايف حاجة صغيرة بس من قريب، وحاجة كبيرة بس من بعيد، فبالتالي هتشوفهم في نفس الحجم. ولأن القمر أصغر من الأرض فبالتالي جاذبيته أقل من الأرض، وده هيخلي وزنك على القمر سدس وزنك على الأرض. يعني لو أنت تخين وحد سألك على وزنك، ممكن تقول له وزنك على القمر. مش في شهور قمرية وشهور ميلادية؟ خلاص نخلي فيه أوزان قمرية وأوزان أرضية. أنا عن نفسي 11 كيلو قمري. وأحب أقول لك إن القمر وهو بيلف حوالين الأرض ما بنشوفش منه غير وش واحد بس. لغاية سنة 1959 قدرنا نشوف الوش التاني للقمر لما المركبة الفضائية لونا 3 أخدت له صورة، وهو ده يا سيدي الوش اللي أنت ما بتشوفوش للقمر. هوصفه لك بالتفصيل. بالنسبة للفتحات اللي انت بتشوفها، فخليني اقول لك ان القمر ملوش غلاف جوي يحميه من النيازك والكواكب زي كوكب الارض مثلا. فالفتحات دي نتيجة النيازك والكويكبات اللي ضربت القمر من 4 بليون سنة، ولسه اثارها موجودة لغاية دلوقتي. والبشر لانهم تافهين سموا الفتحات دي باسامي المشاهير والعلماء ورواد الفضاء، وبقى لكل واحد الفتحة بتاعته. واكبر فتحة فيهم اسمها ايتكن، ودي على اسم عالم الفلك الامريكي، وقطرها 2000 كيلومتر. وعدم وجود غلاف جوي برضه ده معناه ان مفيش حاجة تحميه من اشعة الشمس، يعني هيغلي بالحرارة ويتجمد بالبرودة. وده بيخلي درجة الحرارة بالليل على القمر سالب 279 درجة، وفي النهار موجب 260 درجة. وعدم وجود غلاف جوي برضه معناه ان مفيش هواء على القمر، وده خلى آثار الأقدام بتاعت رواد الفضاء اللي مشوا عليه لسه موجودة عليه لأكتر من 50 سنة، ولسه ما راحتش، والمفروض إنها مش هتروح كده لمدة مئات وآلاف السنين. بس ثانية واحدة، بما إننا قلنا إن القمر ما فيهوش هوا، يبقى لازم نسأل السؤال ده. هي مش أمريكا دي طلعت القمر وحطوا العلم بتاعهم على القمر، صح يا مصري صح؟ ايوه، ليه بتسأل؟
طب ازاي بقى العالم كان بيرفرف مع ان قالولنا في المدرسة ان القمر مفهوش هوا؟ بص يا حماسة يا حبيبي، العالم اتحرك عشان تصميم العالم نفسه. يعني اللي يعمل سفينة فضاء توصل للقمر مش هيعرف يعمل عالم يرفرف من غير هوا. طبعا عشان العالم ما كانش ينفع يتطبق فاضطروا يشيلوه في السلم بتاع المركبة، وكان معمول من النايلون وبيستحمل لغاية درجة حرارة 2000 فهرنهايت، وله عمود متركب فوق العالم عشان يفضل مفرود ويبقى شكله كأنه مرفرف. والساري متكون من كذا عمود عازلين للحرارة. وعلى فكرة العالم كله كانت تكلفته $5 بس. اما بالنسبة للبقع السوداء اللي انت بتشوفها دي عبارة عن مية متجمدة تحت سطح القمر ومتقسمة 17 بحر ومحيط واربع خلجان، بس للأسف كلهم فاضيين ومتجمدين، رغم ان في علماء بتقول ان تربة القمر صالحة للزراعة. وطبعا النور اللي انت شايفه على القمر ده فوتوشوب مش منه خالص، بس الطريقة اللي بيلف بيها القمر حوالين الأرض هي اللي بتخلي الشمس تنور أجزاء منه وتكون أشكال القمر التمانية اللي انت عارفهم، وبيسموهم المراحل القمرية، واللي كانوا بيستخدموها زمان عشان يحددوا التاريخ. لكن انت لو عاوز النور ده يطلع من القمر يبقى انت عاوز على الأقل 300 ألف قمر عشان يدوك نفس الإضاءة بتاعت بالليل بس. وطبعا الزمان على القمر بيختلف عن الزمن على الأرض. عندك مثلا اليوم الواحد على القمر بيساوي 29 يوم على الأرض، فبقت السنة على القمر 12 يوم بس، وسموهم على اسامي ال 12 رائد فضاء اللي طلعوا القمر. وبيقسموا اليوم ل 30 دوره، ساعات ودقائق وثواني، وبداوا يحسبوا التاريخ على القمر من اول ما طلع نيل ارمسترونج عليه. لكن العلماء اكتشفوا شيء غريب جدا، إن القمر بيبعد عن الأرض 1.5 بوصة كل سنة، وإن المسافة بين القمر والأرض زمان كانت 22 ألف كيلومتر بس، دلوقتي إحنا بقينا 384 ألف كيلومتر. وده معناه إن بعد 600 مليون سنة القمر هتشوفه صغير جدا لدرجة إنه مش هيعمل كسوف للشمس، وطبعا هتبقى قوته أقل في عملية المد والجزر، وده ممكن يسبب جفاف لكوكب الأرض كله. بس الحمد لله إن الكلام ده لسه بعد ملايين السنين. فالحق بقى في الفالنتاين كده قول لحبيبتك أنت زي القمر قبل القمر ما يختفي. والحق برضه اشترك في القناة عشان تشوف الفيديوهات القديمة وتستنى الفيديوهات الجديدة. سلام، أشوفكم الحلقة الجاية.